المليحة الغوطة الشرقية 13/6/2013، قصف عنيف راجمات صواريخ على بلدة المليحة، مما أدى إلى استشهاد الشهيد لطفي الحمصي أبو عبدو. حسبي الله ونعم الوكيل. الله لا يوفقك يا بشار الأسد. منطقة البردونة. دماء الشهيد أبو عبدو لطفي الحمصي. حسبي الله ونعم الوكيل. منزل الشهيد.